السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم في فيديو جديد راح نشارك معكم وصفة بحبوي فقط. راح نديرو كما راكم تشوفوا حلوى تاع لي ترونش ولا باتيسري. راح يكون بنين واكيد اقتصادي وسهل ويقطع كميه لاباس بها. انا كما راكم تشوفوا قطعت لي 16 طرونش تاع باتيسري كما راكم تشوفوا بالحجم الكبير. نحن نبداو بطريقه التحضير. هنا كما راكم تشوفوا عندي حبه تاع البيض تكون بدرجه حراره المطبخ، اذا كانت فريجيدير ديروها في شويه تاع ماء دافي. نضيف عليها رشه تاع الملح ونضيف عليها كاس الا ربع تاع سكر. نخلط مليح هذا الخليط البيضه مع السكر حتى يذوب السكر مليح. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما خلطت مليح هذيك حبه البيض مع كاس الا ربع تاع سكر حتى بهذا الخليط وذاب السكر، راح نبدا نضيف كاس الا ربع تاع الزيت بالتدريج. هنا كما راكم تشوفوا راح نضيف غير بشويه حتى نكمل الكميه تاع الزيت بهذه الطريقه مع الخلط. نكمل الكميه تاع الزيت وبعد نرجع لكم. هنا من بعد اللي كملت الكميه تاع الزيت، هنا كما راكم تشوفوا درت كاس معمر مليح تاع قهوه، تكوني قهوه طايبه مليح، خليها بجهه خليها تبرد مليح وتضيفيها للخليط تاعنا. هنا اذا ما كانش عندك القهوه تعوضيها بكاس تاع حليب كذلك، ولا كاس تاع عصير يكون عصير البرتقال، تجي فاني بنينه. اذا درتوا الحليب نكوها بالكراميل راح يجي ذوق هايل. بعد ما خلطت مليح هذيك القهوه مع هذيك المكونات راح نبدا نضيف في الفارينه. هنا كما راكم تشوفوا درت الكاس الاول وراح تشوفوا هنا حسب النوعيه تاع الفارينه، ما نعطيكمش المقادير المضبوطه، ما تقيدوش بها، على حسب الفارينه اللي عندكم. وراح نضيف زوج علب تاع خميره وزن 10 غرام، معناتها راح ندير 20 غرام في هذه الوصفه. حتى هي راح نغربلها ونخلط ونشوف حتى نتحصل على قوام يكون شويه شد روحه، ما يكونش كاع كيما المسكوتشو ولا البسبوسه. راح تشوفوا القوام تاع العجين اللي تكون عندنا. نشوف الكاس الاول، انا دات لي حوالي زوج كيسان معمرين مليح. نخلط بهذه الطريقه. هنا انا ما ضفت حتى منكه، راح القهوه تنكه لي هذه البسكويت تاعنا. نضيف الكاس الثاني ونخلط. هنا اذا ما جاكمش هذا القوام اللي تحصلت عليه هنا، ضيفوا فوق زوج كيسان حوالي ملعقه ولا ملعقه ونصف. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه كما راكم تشوفوا. هنا راح نجيب بلاطو اللي يدخل الفرن، نكون ديجا دهنته بشويه تاع الزيت ورشيت عليه الفارينه. هذه انا درتها برك، ولا ديروا البابي كويسون ورق الطبخ. انا هكا وما لصقليش راح ندير الكميه تاع العجين اللي عندي ونكون ديجا مشعله الفرن من قبل. بالنسبه للفرن تاع الكتريك ولا لازم بالدرجه، انا درتها في الفرن عادي اللي نطيب فيه الخبز وبزاف وصفات. راح نكون شعلته من قبل، نخليه يحمى مليح، من بعد كي ندخل البسكويت تاعي نقص عليه على نار تكون قليله ونخليها شاعله من التحت فقط. نخليها حتى تطيب مليح، بصح ما نحلش عليها الكوشه حتى نشوفها تنفخت ونشفت من الفوق، باش نطفي عليها من التحت ونشعل عليها من الفوق تتحمر شويه وتكون واجده. البسكوي اذا حليتو عليه الكوشه راح يطيح. نسقم السطح تاعي مليح كيما راكم تشوفوا. راح نخبط شويه البلاطو باش نتحصل على سطح يكون املس وندخلها طيب. من بعد كي تخرج، هنا انا حسيت روحي راني نصور المقطع تحذف لي، كنت قلبت البسكوي من بعد اللي طاب لي قلبته راح باش من بعد كي نقسم لي طرونش ما يلصقوليش. هنا راح نشربو كيما راكم تشوفوا. درت كاس معمر مليح تاع حليب وضفت له النسكافيه. هنا تقدروا تشربوه بالسيرو وقادر ما تشربوش كاع ويجي بنين. راح نكمل كاع هذه الكميه تاع الكاس الحليب مع النسكافيه ومن بعد نرجع ليكم. هنا شربته مليح مليح كيما راكم تشوفوا. كملت كاع الكميه وطلعت هنايا نص كاس تاع شونتي مع نص كاس تاع حليب وضفت النسكافيه. راح يكون بسكويت نسكافيه وشوكولا. وراح ندير انا طبقه خفيفه تاع الشونتي، ما راحش ندير طبقه خشينه.
تقدروا تخشنوا هذه الطبقه. انا راح نديرها خفيفه فقط وندخلها في الفريجيدير تبرد مليح. لازم يكون البسكويت تاعنا يريح مليح مليح. بعد ما سويت السطح حنا راح ندخلها الفريجيدير تبرد حوالي 30 دقيقه ولا حتى 45 دقيقه عاد باش نزيدوا لها الشوكولا من الفوق. لازم تكون شاده روحها باش من بعدها كي نقطعوها تجينا سهله. بالنسبه للشوكولا انا ذوبت شويه تاع شوكولا وضفت لهم الياغورت وذوق الشوكولا وحليتها مليح. وكما راكم تشوفوا راح نديرها فوق السطح. من بعد اللي تذوبوها تخلوها تدفى شويه ومن بعد ديروها على البسكوي تسقموها مليح في السطح. وبالنسبه للتقطيع ولي طرونش كيما بغيتو ديروهم نتوما. انا راح نشارك معكم الطريقه اللي درتهم دي طرونش طوال كيما راكم تشوفوا وزينتهم شويه تاع شونتي اللي بقات من الفوق فقط كتزيين خفيف. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هذه الوصفه وتجربوها تجي بزاف بنينه واقتصاديه. اللي يعتمدوها المشاريع راح تجي بنينه واكيد راح تستفادوا منها. معناتها بحبه بيض راح تخرج لكم كميه لا باس بها. راح يكون دخل فيها يكون مليح. بالنسبه للبلاطو نسيت ما قلت لكم شحال فيه 35 على 30